سوالين الزول في اللون تسمر ثنوان يدي قلن قطونا جديد ثالثة كي رمضان وثالثة كي داغن الحجر الصحي يمي أكون رافق ثالثة كي الحجر الصحي ياك شراك رمضان النتيجة شحال تكال نسمك كثير الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم صوموا تصحوا ثالثا كي الحجر الصحي داغن بنادم بالك هذه ضيق الخاطريس بالك بنادم هذه تشل الماكله والحاره القله الاكتيفيتي لان وذاك يكتخمي من ناطاس السلاين الصبوين لان وذاك خدم القرى ينسن باللي سعناطان اشتاق يزمر هذيك لو الاكتئاب انه من قال الاكتئاب نا بنادم هذه يحس ايمانيس يثكونيت والهذا بالك دي تقلق صواتاس القله قيضس داغن هذه يخص قيضس هذه غالي يتقلق هذه غالي طبيعي تفسد هي نبغى ثالثه كير يثدوي تاكينا قوطونا كير نزويره بالسلاي اينو من قار لا ديبرسيون نا الاكتئاب لا ديبرسيون بصح دواء المقرن ذا شو ديكس درجات بنادم الى هذه حذر ايمانيس باش يتصور الدرجه نديري لا ديبرسيون دغا قحري شوي السين داغن اد نهضر في تمثال في كعنان يعني عطاس قمدان عطاسي موضان الحجر الصحيه كير ذين ومن السماء لانسوفيزونس رينال القصور الكلوي بذاك يعني غير تاعنا تمثال بذاك زرا باللي عطان السكر ياك ضواطن ليبرتونسيون ارتيريال دم امتقن امزوره قوطن لي مالادي كرونيك ذاك يتمرثنا والمضاعفات نسن القصور الكلوي نا لانسوفيزونس رينال ام كيخدم من ويكيك ساعان لانسوفيزونس رينال باش تخدم لي مودياليز نسن باش تروح انا لوبيتال يثقوني تساقي الحجر الصحي ذاغن ام كيخدم من الماكله نسن لو ريجيم اليمونتير نسن إمي سعانا ريجيم أبروبريي أقل غي ثالث رمضان يهل ترى تقدر مثلا خطير أطاس يسقسيين يقلان وين نكمل تدويل النار سكرا يسقسيين يديوسان في بريد الفيسبوك يسقسيين يدفكام خنوير دغا بلا العضيل الصراح باغ سينفقيون بوساقير لو بروفيسور مصطفى حموش نساغي قلان بريزيدون دو لاسوسياسيون دو نيفرولوجي دالجي يعني رئيس الجمعيه الجزائريه لامراض الكلى عطان كزال وذاغن انكس شيف سيرفيس السبيطار لامين دباغين من باب الواد واكتويلمون يخدم السبيطار من باب الواد لامين دباغين دغا غاسيني العسلامينك بروفيسور حموش مصطفى وداغاني لو رفيق تدويل تاكير اون لو بريزونت بلو يعني سي بروفيسور مجيد التبتي نسي قلان بروفيسور شيف سيرفيس لا بيدوبسيكياتري سبيطار لا بسيكياتري الشراقه عسلامة ينك بروفيسور الله يسلمك يعطيك الصحة العربة يجي هكا وزيت انكونتورنابل يعني وسناكير نهضر يعني في الكونفينمون نهضر في القلاق نهضر في غاد السويره غمسلايدك على خاطرش غاد تجر كان كرا دقائق مي سعيد دوطر انجاجمون نهضر في لا ديبرسيون ياكير القلاق ياكير يتسيلين غور بنادم والسباينس على كل حال الكونفينمون يقول هذا العلاج سي ان تريتمون ذا شو ميلا بنادم يخدم خلال المشاكل القرويه قلق يزمن الحال بالك انشتاقير هذه اثر في السينس هذه اثر في الثيلينس بلا العضيل قبل ان نبداو بسلي فانشتاقين تبع الواحد لانيماسيون 3 دي ثامس ورث لونسيفال نقلق بنادم يتسوافنا سقريف 6 مليون لي سيلول نيرفوز ومن قال لي نيرون باش بنادم هذي يخمم هذي يلحو وهذي يعيش لي نيروناكير إلاق هذ مشبكين تكرسن يونو كانوا من قار لا سينابس أكا إلا يونو قار يلحون إلي نيروناكير لأنه من قار لو ميساجي شيميك نار لو نيورو ترانسميتور ما إلا لو نيوروترانسميتور كي يلحى يوصل لا سيلول الفيض سينيال هذي الحو ويسمى يخدم الخدمه ينس اينو من قار لا ديبرسيون فيوث كونيت عند بنادم هذي لي يحزن سواطاس يحزن امقران والحزن ونتكسالا دين ايمي بنادم ماكير يزمر هذي يسعو الحزن كير مثل السبه ما ولاش السبه داغن هكا وحدس يزمل الحال داغن هذ يغال يضص اسي روح
وذي يغايل وستسرى أطاسنا وستسرى كامل أذي ينقص الميزان ناغي العكس أذي يغال هذه ست أطاس وطاس وذي يغال هذه سعيدس داغن أكثر اللزوم نزمر دنيني باللي بنادم يقول لي يسعى لا ديبرسيون يزمر هذي يخمم باش هذي يسحبس الحياة يسنا سكون أبيل لي بونسي سويسيدير من هضرة داف لا بيولوجي ياكل لا ديبرسيون نزمر دنيني باللي لا يونو عقار يكتصبوين نغي يكتخصون قول لغن بنادم عقراقي داينو من قار لا سيروتونين أطاس لنواع لا ديبرسيون يقلان وفنشتاقير إلا قوين يكسعنا طناقير أذي روح أذي زر الطبيب باش أذي شخص الطناقير وباش أسيبدو العلاج أذي روح باش أذي زر الطبيب باش أذي بدو العلاج بروفيسور تابتي أقلاق إثقونيت يعني الكونفينمون يقلان العلاج يا كان بنادم أشياء ثياوين ثقونيت ساقير الاكتئاب ذي قلاق الخصاص قيراس شو السبة يعني واش تاقير عطيك صحة مختار ذا سوجي باسكو لي داكتواليتي الساقي الحجر كي الغاشيان سافي كوميم سينو قورنا كي تغيمان كخامنسن ماشي دي الحاجة سهلة مالغري كو يقدنيني الحجر يس الإفادة سيتادير يسال العلاج سورتو الساقي un coronavirus c'est une maladie donc il faut faire attention mais le côté négatif المضرة عندي في quel confinement égal est importante sur le plan psychologique c'est-à-dire الساقي وذي نطرناتاس نطرن الكونفينمون égal نطرن إيغوردان نطرن les adultes شو كان يقدرون نطرن d'une manière parce qu'ils font pas de dépression c'est un شوثني الكل mais بنادم مقرن يفي des dépressions alors وين نطرن الغاشية يسان déjà atanagué il y a une prédisposition, il y a une vulnérabilité à la dépression. La dépression, c'est le confinement. Donc ça devient quelque chose de très difficile. Aujourd'hui, on connaît la dépression s'aggrave. Bien sûr, elle va s'aggraver, elle va vraiment s'aggraver. Ce qui est très important, surtout, dans la dépression, c'est la composante anxieuse. Il est le qlaq. Donc le qlaq, c'est donc, moi, je connais un arrêt de téléphone, il y a un déséquilibre édouard. L'enrachit s'endouait, malgré le confinement, il par jour, tu vas être c'est-à-dire, l'enrachit demande l'automédication et le traitement sain, et ça, c'est le ou le hara. Et en même temps, le rachis aussi, on s'arrête l'espace. Vous dites qu'on attasse. ولكن الساقي la dépression parce que ça attache les étiologies, attache les origines, كيف نولك documentaire et tout. Mais ثانيا ثم الساقي تساقي confinement. Parce que là, c'est une dépression réactionnelle. C'est-à-dire, تجا بنادم pendant un temps شهرين بدلت les habitudes يونس vous savez surtout sur les شهر رمضان دينار par exemple بنادم رمضان وقبل ما يكوماسي رمضان وش يخمن ذي المخيس ودي تفغر هذه السوا فنجان القهوه هذه كيف يقروا donc quand les habitudes exmentent ça crée un stress après ça dépend des personnalités l'enrachia malgré le confinement malgré par exemple lui qui fait le droit Satan, malgré qu'il n'a pas pris son café, mais la personnalité, il fait des mécanismes de défense, il relève à fouinatagir. Mais les gens, c'est une vulnérabilité, c'est déjà des dépressions. Parce que c'est des dépressions égales, la dépression endogène, l'exogène, saisonnière et tout. Mais le confinement égal est dans Atas, le rachis, déjà prédisposés, qui sont déjà sous traitement. Et Doratas, les gens, ils sont des anxiétés généralisées. Et Doratas, le rachis, c'est des attaques de panique. وقبل نهضر في الحلول بروفيسور تابسي ثني ضيد سكليغ بالراغي البلاطو باللي لاني قردان يومين وقينا يعني 48 heures sans sommeil. Oui. يعني est-ce que la dépression غوري قردان تكزيستي لا خاطر elle existe mais elle n'est pas aussi symptomatique chez l'adulte. Agro de le confinement, au contraire, pour lui, au contraire, il ne va pas faire une dépression. Parce que Agro de Sagui, écoute, 48 heures sans sommeil. Mais pour lui, c'est un plaisir. Le fait que la télé, les jeux vidéo aujourd'hui qui est devenu un autre phénomène, Nintendo. Donc c'est un plaisir pour lui. C'est pas de la dépression. C'est beaucoup plus les parents qui dépriment parce que leur enfant gagnera.
Donc, donc la situation familiale, elle est perturbée. Le papa donc il y a eu le confinement, il a perturbé. Il y a eu beaucoup de trucs et ça crée des tensions dans le couple. Et ça crée des problèmes. Et la dépression, c'est féministe. D'ailleurs, les familles le confinement, je déprime. Le corona, tout ça, c'est des ingrédients. Regardez bien, professeur Tadib, même l'horloge biologique, الساعة biologique, يعني تخرب شوية. Oui, c'est qui قاعدين قالنا في زوج ثلاثة لأنه إذا ما الصباح. Alors الصباح يتنكر دا في 12. Et en plus, c'est que مرات كذا ويكوية. Donc la maman تخدم فافا سادي فار donc أنت تجد أثناء تصن. Donc déjà تفاصل le stress إنسان. أثناء تقوخام. Il y a beaucoup d'accidents domestiques, ça y est. Attaché guardani garqan, attaché guardani les accidents glin. Imaoula nesi ou lachit nkukham. Donc, le fait d'anticiper à shoré dans nkukham, imaoula tqalqan. Imara tqalqan, ça développe des dépressions. Des dépressions qui sont secondaires. C'est une dépression une dépression réversible يعني زعما تروح يفا كلش على كل ان شاء الله. Oui, bien sûr. بغي انا نهضر في الحلول على خاطرش واذا كي غادي تسولي لك كاين سي فري سي ان فات نكون الكونفينمون يلاق لو كونفينمون باسكو العلاج يقول تري افيكاس ولا العلاج زعما غادي العلاج الواحد تري افيكاس لا العلاج نظني لا كلوروكين كلش بصح لو كونفينمون العلاج يقول يبويد يعني لي بروفينس ثلا الحجر الصحيه كي الا الواقع غلا ديكس فكاغيد الحلول باش بنادم يتصور راه ثيغير يعني لا ديبرسيون الاكتئاب كي dans لي مالادي بسيكوسوماتيك باش غادي يخدم يسعطان غادي يخدم قرويس بلي يسعطان يقرح يث قرويس عيران كورونا فيروس يتسوس عيران كورونا فيروس لا سوماتيزاسيون شتاقيت ورا الحجره كاع لي مالادي ديفرون لا سوماتيزاسيون كشمي الكورونا وقيلا il y a beaucoup de symptômes mais الحلول puisqu'on va parler الحلول بنادم ديجا قد يقبل الحجره كي Parce que même تقفير دارا أو الحلول كيهوان jamais تفضل la solution. Il faut accepter la chose. Quand là l'acceptation, il faut communiquer avec sa famille. Et les solutions, chaque famille, chaque individu. كل إن كانوا كتمشافي غارا كتيني تمشافي دارا. La situation كرامي ou كراميك ماشي كيف. Donc chacun doit adapter la situation à Roros. Mais les conseils c'est qu'on connaît c'est l'hygiène de vie. Parce que la dépression c'est quoi? Le reportage donc c'est la perturbation des fonctions instinctuelles. Aujourd'hui ces paramètres donc tu deviens irritable, tu deviens violent. Il faut le dire un rythme ويستر هذه تشاف 4 في 6 هذه يوتش هذه تشاف المغرب كل شيء خرب دونك ça induit à une perturbation donc واش هو لاقا c'est l'hygiène de vie parce qu'on connaît les médicaments on sait quand on dépasse un seuil c'est l'hygiène de vie ادوغالن اركن لن تعيشي avant le confinement اغروز ما يجنزك في 10 peut-être سجادة في 11 mais نرتي دطاش توصلين دكتور تواتي l'autorité parentale سجي ولا شيت c'est-à-dire سجي وارستنا ذي ميكرو حتصدف تسار العشرة aujourd'hui سجي نولب لك la vente les Nintendo tous les jeux vidéo وتفضل السوق بوينتناك toutes les familles ont acheté ça c'est-à-dire tellement les familles déprimées tellement les familles تقلقنت وباش كان ميك هنيه يجي ترنك سورتو ذي رمضان سجي ثمطوثي خدم انا دوضه في زوج 3 ايام elle est fatiguée, elle doit dormir. Mais donc il y a tous les ingrédients et les solutions, il faut accepter la chose. Il faut que chacun ait et puis il rentre. Plus d'un temps. Il faut justement préparer le déconfinement. Il faut l'accepter le déconfinement, mais toujours il faut faire très attention. Le virus, il est plus dangereux que la dépression. Parce que la dépression,
نزمر ابرا تحلوط مي الكورونا ما الا يطفيك بعد شهر سي لا ريانيماسيون ستادير يا لو ريسك كتمصد دونك ما راه تفض le poids, le mizan, je préfère faire une dépression. Sinon, gourun, تقلقة, السيول غير طبيب, معليش. Mais ما كيتفوا الكورونا كواك الكورونا ديغونت يفو با ديغ ريسك لا مي لا الغاشي يهل كان الغاشي مقرن الغاشي دي انسفيزونس رينو لي ديابيتيك اي تو دونك جو بريفير اتقلقا سينو غورن ادفع سلامات اتقي ما يثوى ثينو كو ديكسبوزي غيمانيو كيخدم من الغاشي ديال رمضان ادفع الكورونا فيروس اللي ديغان سنيتنت نفهم بروفيسور تبتي مجيد تبتي باللي ليجيان دو في طريقه تدرث نسات يجلس نزل مقرن لي سومنيفير سون الدواوين ايضا سون تايفيتي ميلا بلا العلم الطبيب على كل حال على خاطرش تساوى غير ثلاث دواوين يعني لوطوميديكاسيون دغا بنادم غادي يحترم ليجيان دو فينس لورلوج بيولوجيكي ساكني ثلاثه كان قبل الكونفينمون وان شاء الله الكونفينمون يجي ذي العلاج الحجر الصحي ذي العلاج وظيفه ان شاء الله الشاطئ الامان اكن يسميها دغا لا فيديو تيسنات لو في تي ار ويسين انا عرضنا نهضر في لانسوفيزونس رينال القصر الكلوي وقبل اكنج تصلح حظ بروفيسور تبتي بتسعير الالتزامات النظام على كل حال تنمير امير قبل يعني غتشارك يعني دويتا كيندا ونضمع ان شاء الله ادملي ذاك يثبنيت النظام تنمير تكلفه النظام يعطيك الصحه غنتبع الوحيد لانيماسيون 3 دي تيسنات التريغ اذا من بنادم لا فلتراسيون دو سون يميتسكساس الفضلات ناغ لي ديشي فيك زالاكي خدمن توازن بوامان يقلن لجسان بنادم ناغ ليكيليبر دي ليكيد دو لورغانيزم وذاغن جعل لا بريسيون يقلن كذا من بنادم وتسالي وتصبون لا ريغولاسيون لا بريسيون سونغين ولعبن دور داغن الانتاج الكريات الحمراء نا لي غلوبول روج خرب وطنا زمنا اذعكرا في كلير تكزالاكين ام اطن السكر نا لو ديابيت ام ليبرتونسيون ارتيريال وخراب وطنا كلا لي زانفيكسيون داغن ما الا نبض ارثاكوني سندا 85 ل 90% الخدمه تكزال بنادم وتسيلاره لازم باللي نبض القصر الكلوي نا لانسوفيزونس رينال او ستاد تيرمينال عندنا نبرونشي 30 تاكير لي مودياليز تخدم عموما 3 فيكال السمانه الماء حلال فيك زالينس ناغ الماء بنادم ماكير يستقبل فيك زلت النظام على دياسن بنادم النظام دينو من قار زرع الكلى ناغ لاغريف رينال دغا من هذا لاغريف رينال زمرنيني باللي فيك زلت اكير على دياسن بنادم النظام تزمر دارس بنادم يقعش ناغ ان دونور فيفون ناغ بنادم يقموثن ذا شو اللي من المكان يقموث ناغ اون مور انسيفاليك عكور قلان إلا كراف لينا لاكير بنادم إلاق هذه الدم كان دووات طول حياتيس ومن قال زيمينو سوبريسور باش الجسم ينس ويتقرر تقزل تاكير نار لو فينومين دو روجي نار لو فينومين دو روجي يعني تقزلت البنادم سي اون يوزين ذا اللوزين يخدم من الطاس الخدمات كان خطير البروفيسور حموش يمي اللوزين اكير يلديباغاس يعني لو كور لي توكسين يعني تو سكي توكسيك لي ديشي كاع يقلان الكور تيكزل تاكير يتصفين يعني الجسم من بنادم دغا بروفيسور حموش وزات بروفيسور اون نيفرولوجي يعني سبيسياليست ليمودياليز مي عقلك رئيس الجمعيه الوطنيه يعني الجزائريان الجزائريه الامراض الكلى يعني دو نيفرولوجي إثاني ثقي رمضان سوالي ومزوالو راه كيدفكر على كل حال قبل لو ريجيم وإذا كيقلان خدمن ليمودياليس إلا قادر روحنا لوبيتال إذا قادر روحنا للسبيطار عقلا غير الكونفينمون كيخدمن لو كونفينمون كيتنبض يعني لي با 100% تروحون على دياليز كوم دابيتود ولاش ترونسبور اما كان سان اون جينيرال سوا تروح نستوموبيل نسن نا س ان فييكول سانيتير ليجي شغل ان تاكسي امبولانس تروحوا لنا كل ساعه تروح لنا مقربن تروحون فضار اي
دا شو يلزم هذا حذرني مانسن ام كيتحذرنا كويت مدن سيتادير هادي سكرتك مامت وريس قريب على الغاشيه ترانسبورين السي اس لينيا يفو كدير لي مانيس ماشي غادي لينك سينا ثلاثه باش ورينتظر الهلاك هذه ايمانيس طاكسي قلت تاكسي في اس ال كوم بريفي بار لا لوا ان فوا ديال دارنا وليت غير مارك لا سال داتون تندير الغاشيه هذيك الشم الوقت اللي كان اسبدون سيزدق يدمن هذه لابافا تجديد راس نفك وهذه الطفله بافيتين غلادياليز هذه فرسيس وليسترا الوقت لا دياليز زيكنيا بون تكسنا كان عيني 80 ناقص سنمان بوندون لا سيونس دياليز سورا ممنوع بور ايفيتي هذا انتاض لا كونتاميناسيون فوالا ومن بعد ما رافقنا كويت الوحيد اذكشمنا كويت الوحيد وكل شيء يريد باش ما الى كورونا وديت هذه مات هكا بروفيسور حموش دا شو تلي وتمثل دان ايموضانا كيك خدم لي مودياليست سنسنتر السبيطاره نكوني اقلاغ يثقونيت عندها ثلاث انفكسيون ياكي كورونا فيروس ونزرا باللي وين يخدم لي مودياليز الا قادر يروح للسبيطار ثلاثه بالقليل ثلاثه تيكال يسمانا ثلاثه بردان يسمانا عطاسي بردان يا هل ترى ايموضاناكي تخدم مثلا ان ديبيستاج الكوفيد 19 يعني عقلا كون سير باللي وسعنا الكورونا فيروس لا وسعنا لي سيمبتوم وسعنا ثوسوت وسعنا ثوله سي بون يزمر يخدم لي مودياليزيز وي واليوفان تفكر كنت مدنا يني الزمن معنا امي سوردين il faut distribuer de façon raisonnable tout en assurant la sécurité des malades. يون وثيو غويره ولا عاد الشك كوينيتي دي كي لونتور c'est pas indispensable. Quand c'est disponible, pourquoi pas. Mais on ne le fait pas systématiquement. ما تخدمت من سيستيماتيك سمحي كان بروفيسور حموش يسمى لو فات تصروح نطاس تيكرا السبيطار نزرب لي السبيطار ذا مكان نكوني نقار ديموضان ما الا ولا شي اورجونس تصروح مرة السبيطار بيان سور نوثني نصروح نطاس السبيطار تروحوا السبيطار مي توت لي ميزور ديجيان سون بريز سيتادير لا ديستانساسيون وتقرب دارها السعود تاكمامت تسيري تضيف سنيك سلجال اون بلوس صابون نورمالمون يا با دو بروبليم وثاني منزا نوكاداتاس في موضوعنا شغل خاطر خلناك لي فاكتور دو ريسك تري دونجورو ميم موضوع يكشميتن الخوف من القران ماشي كان لا ديبرسيون مي الخوف من القران مي وري ضرر المحال الكارثه وثلالة لا نهلكن موضوع النايض سواء كتمورتنا سواء كتمورات برانيين قل اوروب ميم قل لاشين où ils ne sont pas plus exposés que les autres citoyens. Peut-être qu'ils prennent beaucoup plus de précautions. À l'hôpital, et la peur, ils ont un peu plus peur que les autres, peut-être même dans le confinement. C'est-à-dire même Goukham, هذه قيمة خامتي مانيس وتتقرب لنا ويدك نايض. باسكو سارة داغن باللي ليرسياكي ناغ لانسوفيزونس رينال كرونيك ناغ القصر الكلوي السباينس dans la majorité des cas يعني اكثر الحالات سي لو ديابيت ليبرتونسيون يعني كي سون دي مالادي كرونيك ونكوني ند باللي ويديك يكسان لي مالادي كرونيك الا قد هذا اللي ما نسن اكني يقلق الحال وي سي اون سان اون جينيرال بليزيور مالادي كرونيك او ميم طون تحضر لي ما نسن مع الكورونا فيروس هينيا مو كيدوي دارا مو تيدوي طارا مو كتيدف كنارا وليستيلارا نجعل يون يسعى انسوفيزونس رينال يسعى القصر الكلوي كاع ما الا يطف الكوفيد 19 ما الا يحكوني الكورونا فيروس اسكو يعني يا هل ترى لي كومبليكاسيون يعني المضاعفات هذين اكثر من بنادم ونسعى انسوفيزونس رينال الوغ داين يوجدنا كويت الغاشيه داين يوجدنا الطبات يمد يبدا الكورونا يباند صوره باللي الى الدونجي mais il n'est pas beaucoup plus important que les autres. ولكن ما يونق لا دياليز من الغش النايض من قرق العمرت ما يسعى لوبيزيتي توقف بزاف سي دي فاكتور دو ريسك تري امبورتون. لو فاكتور يعني دونجورو سي لاج
وين قاعد 60 50 سنه 60 سنه 70 سنه دا ساون اكثر مي اتاس بون يقحلان يكومبري لا دياليز. بروفيسور حموش نزرى باللي لا فيديو والنتيجه كانوا قبل باللي ليمودياليز ذا الحل بصح ذا الحل يقلان مؤقت يعني مومونطاني على خاطرش العلاج انكاروس لا غراف رينال زرع الكلى ثلا تقنيه النظام من تسمى لا دياليز بيريتونيال صارت لا فيديو ايمير لا دياليز بيريتونيال كي وثل الزماره اموضين باش غادي يروح للسبيطار يزمر تخدم خامس اشوغف اون نونكوراج با لا دياليز بيريتونيال وسواكا تخدم خامس وتروح على السبيطار انو ريسك با يعني دات انفيكتي افيك لو كورونا فيروس الحاجه قلان يعني ايجابيه بوزيتيف اولا راك وين يوفان صعيد الحق بيان سور مي وين يوفان الغاشي تبعا والزميضه سيضيون بالسيف تخدم التريتمايا ميم اتوضم كاس سمعنا باللي وين خير مي عطاس وتحبينا تخدمن هذا وين منسن ادي يروح على السبيطار الى لو تاكسي باي بار لا سيكوريتي سوسيال هذا هادي داوي ولدي توارى الهلاكيس رو خميس عطاس يكسان العقليه كاينيا نكينيا ما رافق قخام الراوي وزرانا راه ذا شي خدمه ماذا به هذه دياليزي كبران يرنو قديق أذزر نوراويس هذ خلعان نغط غيظا نغط تغيظ أتصوري تحبين رشتا ما نهضر في هذه خلعان غيظا كلش اسني بالك الحاجه قلنا مقرن فكاغي الشرح هكاكي لا دياليز بيريتونيال ذا شوت اكيد زراي لا فيديو يا كان جوست لا دياليز بيريتونيال زريض يمد سكند لورا سيدي بولا كاينه مي ذا غربال en réalité ذا غربال سكند لو دياليزور لو ران ارتيفيسيال دوينا ذا غربال افيك دي ترو لا دياليز بيريتونيال كيف ذا غربال ذا غربال يكسع داينا من اذا من ماشي اذا من امان اذا من وين نقل السيروم نغلو بلاسما السيروم منيا اذا من ادي فوق ادي ياوي الوسخ ادي يقل امان السكر كاين سوالف كاين الصوره كاين كيف سي اكزاكتومون لا ميم شوز دون لي فيسو دو بيريتوان ايزوراني ذمن يقلنق البيريتوان اكاي ذا غربال سوفوغن سيروم يذمن سكشامن السيروم تشكر ثلاث لترات راه يخمن 4 سوايع ادفق ذا من تسام كيقال ماشي ذا من تقصالي نقال مي من تسام هكا دونك لا دياليز بيريتونيال كي يعني ماشي الحاجه كوارا لا صغيره راه سا لافونتاج سيتادير كو اما تقصال بنادم تخدم 24 سوايع في 24 دائما اي اللي دوس الوغ لي موديالي سي فيولون ناخذ من 48 سوايع ناخذ 72 سوايع 3 ايام تخدمت 4 سوايع تقصد 3 4 كيلو لترات ومان زيد الوسخ يقلان سي ان شوك فيولون سيبورتي مي ان شوك فيولون الوغ كو لا دياليز بيريتونال حنينث تكس العقل اي سي ميور بور لا سونتي يسمى لانكونفيون يسنا اين بالك مدن غول اندكس تشكر ثقيل يكتسيلين جسم البنادم يتساوي سيدس وتسفينار على كل حال يسمى الحوايج دابور سيتادير الشغل هادي ساعه تويو يزقان تاع بوطيس سورتو الخالات وتحبين ترى ما مزيط وتحب راه لا انت ذاك وتحبين راه الا امكيك دنيا زقلين الهلاك النية وهذا وينس ذيك تخدم انا من الديابيتيك هذه يخدم الانسولين لا دياليز بيريتونال ذا موضين هذا يحفظ ذنتا اي اون بليس il est responsable de son traitement ما يغلط ذنتا يغلط ماشي وين يكسداوي وثالثا الضيق قخام باسكو يا دي كونديسيون ديجيان يفو كادي ليك ثخامت اني ذا يسمر هادي سيزدك يرنو غادي يسون اني ذا هادي خزن تشكارني ذا شو المقابل
ادينيغ باللي il devient indépendant. il devient indépendant. يربح الحريه ينس ولا قال هذه روح ثلاثه كان السبيطار اقلاغي يعني يثقنيت الكونفينمون يسمر هذه يقيم خامس ويدي يخدم العلاج ينس انظر يعني لامبورطونس وطاس مولا يعني تيخدم ديال سبيريتوريال مي يفو افوار لو كاركتير انديبوندون لان ذاك تحبين ماشي يمنسن مي تحبين تخدمن الشغل نسن يمنسن يلزم السؤال كير صفينك vous êtes le président de l'association algérienne de néphrologie voilà ثلاث الحاجه النظام داغن ثلاث عندي الملف النظام يكسعن از المقرن داغن سي لاليمونطاسيون ناغ الماكله وذاك يكسعن القصور الكلوي يكسعن الانسوفيزونس رينال كيديني بون داكور ثيك زالينو خدمت لك يقلق الحال نقسنت إني دا شرات شاق السينيد بون لي بروتيين تخدم هذاك نو كاين يكون فاهم غير هكاكير في كيد الماكله على تشاغ الماكله والصغاره هكاكير دونك لا كيسيون كي تقول اطاس بروفيسور حموش لانسوفيسونس رينال ذا شوتس يعني ثلا ثيني قلان يعني في سوسث ثلا ثيني قلان يتلمس ثيني قلان يعني ثافونسي تنطر يعني شويه واش الماكله هذا يش انه كوني اقلاغي الكونفينمون اقلاغي ثالث رمضان داغن دونك رمضان اسكاد يخدم ثابل ميطين سي وحده كومون سا سباس الوغ ام كيثني ضيا كان ثيك الزال ماشي سيز ديغنت يدمن ماشي حاجه نشتي خدمت خاطر خدمت انت يدي تاكن عقاقر يدمن يدي تاكن عقاقر يسجد يغسل ثيك الزال خدمتي لاتونسيون نثني يقيسن لاتونسيون تيلي مليح مي ان دي طرافوا من البنكريا سا اين يسوفور الوسخ اينيا سي داينينتا اذ نخدم سيس لينيرجي سرندو سكر تشريحت اي ايني ديغوران Attendir, ça parce que c'est pas du solide, il faut que ça soit dissous dans de l'eau. C'est pour ça qu'on l'appelle les solutés. Alors, التصدير على حسب وين تشاد وتشاد على حسب وين الزمرض التصدير وين تبدا شي تروح تقزال يسعى لي مويان يزمر غادي يدير سواطاس امان الملح الوسخنايا دونك اسمه وينطرى مليح الى لي كاباسيتي ميم جوسكا كاع وين نوريه لك ناري لي 100% يزمر هذه ضياره كويت الوسخ وين يقول لنا 50% يزمر هذه ضياره كل وسخ ولكن يفوق هذه حذر شويه وري ستاره ليكزاجيراسيون ذا شو ستاره ذا شو باغ اكزومبل لانوي ذاك تحبين تسون الكازوز 3 لتر تيواس لانوي ذاك تحبين الملح تيواس سا اكزيست سي نورم يعني ما بنادم سرطان وي سا اكزيست لانوي ذاك تحبين تشن بزاف سواطاس داينوري قبل العقل الور يرفيان ريغل ايجينو ديتيتيك سيتادير انك امور افضل اوسطها سيتادير ولي السرى بزاف الملح داين يقلق ولي السرى بزاف السكر هذه ماشي باش هذا يروو من باش وريت لازارا يعني ليجيان دو في يوناديتش باش وريت لازارا ماشي باش هذا يروو هكا وانت وري روارا بزاف هذه تاني سي لاقن كان انا عرضني لي ان بو تكنيك ما نهضر في لي بروتيين نهضر في البروتينات على خاطرش لي بروتيين كي ذيوث الماده غير تساعدين يتغزال يعني كيتيليميني باغ لي غان ديغرادي باغ لي غان لي بروتيين كي تسيلين كسوم تسيلين ثملالين تسيلين يكرا لي فيجيتو الحوت يكرا لي فيجيتو داغاني العدس تسيلين هكاكيا لي ليغوم ساك داغا يفكير الحاجه يتسلسل الحيوان يعني باش نخدم كان لو ريزومي كاع حاجه يتسلسل الحيوان ديك لي بروتين يا هل ترى اذا قد يقلل لي بروتين كاع على خاطر تعدينا في ديك الزل البنادم ولا ديك الزل ديجا ثعيا باش تعقال اكثر اذا قد يقلل ديكس لا غادي يتشكى كلش نورمال الور سيتادير لي بروتيني لاقنت جسم البنادم يونوري زميراره امزيكني لهلاك السكر اسمي بدا تداوين قناص والسر سكر الفوق هذه السكر وين يكسع الديابات ولكن اذيت الميزان وديرنو الانسولين
à Kayiner, on arrive à un équilibre. On ne barre pas une. Les protéines, elles بدان داغنيا إذا بدان تداوين أفشل تقزال سنقصن بزاف الماكلة سيتي ميم انتردي. حاجة المخارون سكسو السكر. لي جون تسماثن دو لا دينيوتريسيون. إنقيتن الشر بروتيك. وليس راك سماك تشريح تبلاش هذه موت. ألور المثينية par une dénutrition, c'est-à-dire ce char, il ne faut pas qu'il y ait les protéines. Il faut qu'il y ait les protéines. Ou les برك زيادة. Comme العلماء كويس وسن كثمورة يغنان كثمورة يغنان سنطاس وكسوم سنطاس الملالين نطاس الحوت نطاس اكسيتيرا اكسيتيرا. نكونيا c'est-à-dire par exemple ثمور تام فرنسا كل بنادم يسدس ابوبري اون موين اقنطار وكسوم يوسكواس نكونيا 6-7 كيلو يوسكواس. دونك اون ني با دون لي ريجيم يعني الغاشيه اون موين والسنه لا تصل لي بروتين استرنوض استقصد لي بروتين يريسك لا دينيوتريسيون هذه نطر. دونك نكونيا نقاري الغاشيه وسير ان ستاك مي تشان بوتي ستاك كما كيقارن عرفت ستيكا c'est-à-dire un peu de viande pas beaucoup mais une seule source protéique une source protéique par jour c'est-à-dire soit ديتش ملالين 3 ملالين يواس soit ديتش اكسوم soit ديتش وين وليس انا السمت دو بريفيرونس لا داند نوع الحوت. نض اول سواز ليس على خاطرش نض اون سول سورس دو بروتين ثم لان وذاك لاني موضوع كيدينين وي سي فري وتشي غير بزاف تشي غير ان بو دو ستيك تشي شويه ملالين تشي شويه مي شويه هذه غير بزاف داغن هذه غير بوكو دو بروتين وانشتاكي ديريث الجسم البنادم مي نكونيا يموضاني كتابان وقبل لا دياليز انهم بعد لا دياليز نصح هذا هي ليدوكاسيون سانيتير ام كان يخدم ريجيم اكنو تنطرره انك اين تبغيض اتشط اشحال الزمر ينوس اتشط زياده مي ماشي كل زياده خاطر سي فري كو نكون ونسرطاس لي بروتين اكسوم باسكو عزيز الحوت غلاي اكسيتيرا يون ماذا موضين اون في دي ساكريفيس اون ابرون او جون افوار ان ريجيم ماتيان ثواشولتي تخدم لي ساكريفيس باش هذه تمليح يفوك هذه ام كيقول اين قلاقن كان وقارنت كل ويا كان واذا كنت انا تمثال قارنت باللي يزمر هذيتش وين يقبضن الانسوفيزونس رينال تيرمينال يعني داين يبضن ليمودياليز يزمر هذيتش الماء 10 غرامات لي بروتيين في الكيلوغرام يعني يزمر هذيتش ستيك 200 غرام دكواس ديزون 15 grammes multiplié par 70 إزمار ديتش jusqu'à 150 grammes 150 غرام يعني بلا حتى المشكل بلا مشكل مي كان قدينا لي بروتيين وتفغن ترى يلورا مي صحفاين تلورا صحفاين تلورا enfin pour résumer هني صحفاين ما تشيض بزاف سعيوين لورا فوالا يحفى ستادير يوزي إلي يوزي سعيوين فوالا سي الحاجه اللي ظن من هضرت في البروتين على خاطرش تدويل تاكي غير اطس يسقسيني ديوسان الفيسبوك وسان قفري ذاك ناد باللي تهضرم داك كاع بصح غير لي ديتاي شو السيره ثولا من هضر دا في نزرى باللي لي بروتين الصح مي ثلا الحاجه اللي ظن الى البوتاسيوم البوتاسيوم كير يزمرن هذا يخدم المشكله قران غور وين يسعن اطانت قزال انسوفيزون رينال يزمر مام هذا وضع وحبس بول بنادم يعني انا ريكاردياك اني نسى في البوتاسيوم كي بروفيسور حموش البوتاسيوم دون بوكو دو فروي لا بانان notamment peut-être c'est pas mauvaise réputation كان تمر لي فروي سيك تزارت نكون قبيله بون الغاشي السنتازرت تسمر وذاك الساعه تصل البوتاسيوم لي كونفيتور وقلا غير رمضان دونك تمر ولا لي كونفيتور لي فروي ان جينيرال سوف التفاح الشوكولا لو شوكولا
la pomme de terre. Ça en a cuit. Mais il faut يواشو نقار les légumes. Il faut qu'adغلين. خاطر ما راه غلين قوامان اتصل البوتاسيوم نهار يروح نار قوامان. اسن تعوض ومن بعد طبخها باش تتشط. الا وين يزمر هذا غلين الا وين زميله راه ما تمر ياتي تشكن يعني وي وليستار تمر غادي تشطح كان باغ اكزومبل جوست افون لا دياليز دو فاسون تري تري زونابل هذه تعاق تمر نعاقة تزارت ماشي غادي وذوة ناغ اللوز ناغ الجوز ناكرا وين يزمر هكاديك السطماق pendant la séance de dialyse. كلا السؤالات يدوسان بروفيسور حموشه في افامان. امان وي. امان زرب لي الاغلبيه يعني اتصب الجزائريين استعملنا اللو مينيرال استعملنا الماء المعدني. ونعلم لا كومبوزيسيون الماء المعدني ما نقرا لي تيكات انا في ديك الصوديوم انا في ديك البوتاسيوم انا في ديك اتصل الحوايج نسى قريب يعني لانت الفاميليات عندها خصنا ما نقول العين تقول يعني سي با اون اودا بوان تقول سي اون برينسيبال يعني تسينا كان يسن يا ترى نشتاقي ماشي الخطوره في الجسم الانسان ولذلك يسال انسوفيزونس رينال قدينا دابور امان ورنيسانا العقاق راهينيا من البوتاسيوم من المغنيسيوم اكسيتيرا وزمر دار تصوت لو ديستيلي لو اوسموزي ينخدم gladialyse ou zmerda impossible à boire. C'est impossible à boire. Donc, le problème, c'est que surtout, il y a des eaux minérales, parce qu'ils ont une composition constante dans le temps. C'est-à-dire que les vraies eaux minérales, où la variation de la composition ne varie pas dans l'année. Les viands, par exemple, c'est pour ça ils sont stables et il y a une composition المثل يون وسعر الملح donc c'est bien لانت ذاك يكسان البيكربونات من الفيشي ذي العالي تكرر الهلاكات c'est ça l'eau minérale mais نكون ترى en général il y a moins de pesticides c'est-à-dire les choses toxiques mais les gens c'est plus la consommation je dirais, mais abusive, mais presque. Mais ils sont très très bien. C'est la même chose. Ils sont peut-être moins agréables parce que ils savent c'est quoi le javel, mais amen العين تلالت. ثني تقول بري البلاطو باللي بنادم الا يسعى القصر الكلوي شويه متوسط ناقص وطاس غادي يخدم لي مودياليز وإلا قال هذه سوغ طاسمان. نبدا ولاكي اكيد كومون يصفي يعني مز مرضى غتشرح معنا بونشتي الوغ الا سين الحالات المثلنا الحالات يونو قبل دياوض فشلن تكزاليس مي ماشي بزاف يمكن ناس قليل سواتي ميريتي دي بدنا مويا وذاك النيا باش هذا تسوفن الوسخ وتسرق لنا مليحه منسن دونك امان تسنسن وقصي حيثرا رثيط جزريا c'est-à-dire il n'y a pas la concentration et la dilution c'est-à-dire ذمان و دونك باش هادي تروح الوسخ ناكويت لقنا سطاس ومان et c'est pour ça اطاس قال لك انت زانسن à 50% 70% اكينيا تضير امان تسب بالبزاف en dehors de la dénom prostatique chez l'enfant, chez la femme. Et donc, il ne faut pas les mettre dans la déshydratation. Il faut qu'elle dissous, elle dit aux inimanis. Le mizan, c'est le rein. Le mizan plus qu'électronique. أتصوض من زيادة أتصفى 3 سوايع. Mais مراهل كنت قزاليك وتكنترول. Donc, il faut أتصادر الميزان تحضر الميزان أتصد أين يتصديارض زيكنيا ما تيغزال جهدنت نوث نتا يتغيرن أين يتصويد زيادة يون مريه لك تيغزاليس نتا يتبان تيغزاليس ستادير هذه قسمة نتاسا باش هذه سو ليكيفالون هكا ثم قلاغي الكونفينمون الحجر الصحي بنادم ويلا حاله اوتوماتيكمون يدير نوي الميزان
خلينا نعلم باللي الميزانيه ديالنا تيك الزاليس ونخدم على كني كلاق الحال ناخذ سي لا سيدونتاريتي يسمعوا يسبوجيه لا سواتاس دونك يسعى زيد الميزان. انشتي يسهل مليح اكدينا الشغل باسكو الميزان مثلا الميزان خاطر زاد كوامان هادي فين تو سويت هادي فين تو سويت سيتادير سور 24 اور ان موديل يفو كاديسو على الميزان الكخام سي بريسك اوبليغاتوار هادي سون الكيلو زياده ناغ سين وإذا نيك سوا وتضيرنا هذا قيمن ادبن الميزان بار كونت ما خطر وري الحاره هادي ربي تسمتنا تشريح تينا ماشي كينوس نا يومين الا اطاس وسان باش ديرنو 100 200 300 غرام ورينا لا كينواس بار كونتر امان ذي الملاح اديرنو كينواس دونك اديرنو 2 3 4 5 كيلو كينواس نا يومين واذا كني امان دونك ما نخدم الخلاصه كي غاديني وذاك يسعى لانسوفيزونس غير ساعه السكر ناقص ليبرتونسيون وساعه ديك الزال السن بدا يعني ستوشينا كاكي شويه بالك لان وذاك يكزومون عطاس وذاك يكزومون خاص يعني مناد وذا وينيك ساعه السكر يعني مستحب الى قال يوزان الناحيه الطبيه الحاله يا ما يلزم يا هل ترى الصيام يزمر هذه شكل الخطوره في الصحه نسنا خطير الور امكي الدنيا زقلين يون ميموري ويضرا لا دياليز ما يتضير امان طاس وري السرا 16 سوايع يواس نا 15 سوايع وزيد يحمل الحال يدور يمانيس يدور تيكزاليس وري لا قاره حاجه معقوله ذا الحرام صدور ضماني ما يون يتدم دواء لازم تيدم قل وقتيس نمولش تزداوي المضره وين يفوق هادي سودوا هادي سوا مان هادي سودوا لازمه دونك وقبل ديال لا ديز ما راه يوضر لا دياليز ماشي حاجه معقوله بار كونتر اطاس خاطر هلكان تقريبا اطاس يا ربي تحبين الزمن من ناحيه روحيه يتحسي مانيس يعني بيان نو خاطر يبغى كان يقاد الحساب والعقاب وذاك النيا اطاس يكصدورون اطاس ميم قال كان دو فاسون كراف فوار يكس مثلا رمضان خاطر ما يريد ديما راه دوانيين سلا طونسيون قل وقتيس موري سوارا دوان قل وقتيس ما يلوز ومن بعد هذه تكثر ثاني هذه البوتاسيوم هذه سوا طاس باسكو يفوز سا سو باي باش درنا قولك بروفيسور حموش لان عطاسي موضان وقبل رمضان الا قد روحنا للزراد الطبيب نسن الزراد ما روحنا للزراد الطبيب نسن سنين ولا فو با فير موت كارام يعني ولا قرات زمام دونك يتصلوا حاره غرس باش يسلانا ولاكي يعني باش يخدم الغرديس وينشتاقي ولا قرا على خاطرش الصحه نسن ارى ضرا الحاجه اللي ظن بروفيسور حموش نزرع عطاسي ثالثه رمضان عطاس ليكوليك نيفريتيك عطاس بوذاك يخدم النزرع اذغاغن يدك الزال نسن السباينس اخصاص بومان يميغ اذا غناكينا غير زرايا كير المكونات نسن المكونات بومان تسع اش راه دينا هذه المساله دا الشراك دينيا يون موري السرمان يرنون الوسخ هذا يلزم هذه فا سا سي بور لي جون وريه لكنا تيك الزال نسن ولسانا افشل تكزال ما قليل ومان باسكو نيغاك الميزان الالكترونيك كثر الالكترونيك تيكزالت يون ما يخص كوامان وقبل هذه فات اون بليس تيديا ما ينقص كوامان هذا ينقص كوامان تسع اما تسع هذا نقصن والوسخ دياليا لا كونسونطراسيون ام السكر القهوه ما تحاول بزاف السكر وريف الساره هذا يقول دغا ومن بعد الحل على خاطرش من بعد الى قد يروح للسبيطار ما يسعين كوليك نفريتيك يسعى قراه النير بالك هذا يروح عنده الى شاطن لي فيروس والى لو ريسك اكسيتيرا دونك اماناكير نتعاود شحال تيكال الى قتيسيت بومان اتسعديق بالقليل اللي ترى النفس
دكواس يا رمضان ونزمنا نسو امان دكواس الى غير الفاضور ذا السحور الى قد يسوب بالقليل وقيل بنادم سرطان يعني 1.5 لتر اكثر بالك شويه باش بنادم يعني غاد وزيد فو با كد هذه قيمه نديك حمل الحل بزاف يرنو ستمغور يوم ما يعدى 70 80 سنه تنزرد مام اوروب والنمنا راد عند الحمو ما ديس الحمو تصي وإذا كي مقارن العمر تيكتسم ذاتن بوركوا افيك العمر فاد وسي حساره دونك إلي أون دونجي. بروفيسور حموش من هضرت في ليمودياليس انا نهضر في ليمودياليس نظن باللي لان لي سيرفيس يتساويني موضان سبيطار سبيسياليزي يعني باش الخدمه لي سيونس نسن ليمودياليس ودق لنا الوخام نورمال يعني ولاش المشكل إما نقول لنا الوخام لي ميزور يعني دو الحجر الصحي يعني من قارب الكوفيد 19 يعني لي جيست باريير il faut les respecter ده. Il faut les respecter à l'hôpital et en dehors de l'hôpital, même Gokham. Même Gokham, c'est des gens fragiles, comme les personnes âgées. Win يجزورن بزاف، يكسان لك diabète. Il faut pas هذا يقرب وإذاك نايض سورتو وإذا كي تفقن. D'ailleurs, c'est là qu'il y a le خوف زقلين c'est-à-dire même psychologiquement يون ما ديكش ما خم تسقود انت نتا قلقنا ديال مي قد c'est difficile mais il faut prendre toutes les mesures c'est pour ça même Gokham il faut كدي سبعة دي مانيس même Gokham il faut كدي سيري دي فاسنيس الجلا الكوليك ما راه يطفل الحاجه c'est-à-dire même ثكاسرون تنغ نيمبورت كوا خاطر الكوفيد يسمرات ليا و ثاكمامت ميم Gokham ديال العاليس اشوري ديال العاليس دابور ما يهلك هو السنتظر وذاك نايض و سورتو ثاكمام تنيا سا ايفيت يون ادي تسنى لمانيس ادي تسنى اقموشيس ادي خدم فوسيس اقموشيس وينك تاوين الكوفيد مثل اللي ثبورتاكي تكمامت يعني باش نهضر في اللاس اطاس بوذاك يتخدم خدمه لا بافيتاكي دا شو خدمت الطريقه ولا لا تصحى يعني افيك اون فوس ميثود ايمي خدمت من بعد يدي لي ذكروسا كيديني قلي ذكروسا قلي وحدي دونك تكسر دونك يفا اتسي توشي ديجا اتسي صوبا كاكي الدويره كل ميكروبي قلنا داكي لي باكتيري وبعد تير اما الا برا كاكي وحده اتيكس ما الا الغاشي زات الغاشي غتسير لا لي مانيبيلاسيون يعني لا بافيتاكي التكمام تاكي الضر نصح بنادم لا خاطئ ليديال يفو كو تسكسرها خاطر ميم طوموبيل ايمانيس mais nous, le volant, il faut désinfecter le volant. Il faut tout désinfecter. L'idéal, c'est toujours de la mettre. Mais la bavette, ça permet de protéger les autres. C'est-à-dire, mais oui, la bavette, elle est protégée. Pourquoi? Parce que la salive, il souffre, ou ça mais l'idéal, c'est de bien la porter, mais quelquefois c'est difficile. Par exemple, le noir et la bavette, il y a la buée, c'est dangereux quand on conduit. C'est pas toujours, c'est de l'air filtré et stagnant avec l'humidité. Bon, donc le meilleur n'est pas. Le meilleur, malheureusement, il faut faire du bien, mais le meilleur est l'ennemi du bien. بروفيسور حموش كوسنا كي نقولها يظل نظن سلاد بلي داكي ثمرتنا يثمرت الجزائر اطاس لي تيست يديك شمن انا يكتسو خدمن داكي ثمرتنا يعني الحاجه قلنا العالي السواطاس يميغ انا خدم لي تيست دو ديبيستاج داكي وصافا نو بيرميت باش يعني لو ديبيستاج اطاس مدن واذا كيسعان عطانا الكوفيد 19 بلا ما علمن يعني الحاجه هي هل ترى تزمر تسوفر يعني تسوفر الكونفينمون وي تيمورا يغيزوارن من لا كوري دا شنو ثاني دي كونفينمون سيتادير غاشو تخمنا الكخام ولكن ميم كوبريد زمرن اك ديبيستين بون يا دي ميثود ستاتيستيك اك ديبيستين ثاكو ميم اوبليغاتوار تايوان اي لا كوري ثاكو ميم اوبليغاتوار اتسبع ضمانيك
ou le dépistage systématique. Dina, après, ça remonte et on voit, quand il y a quelqu'un, on l'isole. هكا قريبا نوضر ثقرا تدويلت نغبطون بوساقير وقبل ان نختم وطن بوساقير زمرا تخدم يعني الخلاصه فينا نهضر في لا ديبرسيون ياكل البروفيسور تابتي عطاس بوذاك كوكران يعني الحجر الصحيه كير يضاق الخطر نسن وذاك يسعاني كان الطان وقفل بالك ولا وذاك تشكون بلي سعنا الطان وثني وسعنا الطان داغن لا فوبيا كينا تساكوذن بالك تبغي تديني ضوال كونشتاكير وي الور الخوف يكشم مدن الخوف يعني اسكي لي ريزونابل داشي يتقوذ العبد يتقوذ ينوري السينارة الكوفيد يسمي دي بدا ينور تيسين لان وذاك يتحقرا لان وذاك يتيوقاذ مليح تورا الخوف يكشم مدن مي تورا داشي دنويس الخبر باللي في 100 يتيهلكن 85 اذحلون 15 هذا نطرن و 20% نسن دونك صافي ا بوبري 3 4% هذا ولنا لا ريانيماسيون لا ريانيماسيون 20% هذا مثل دو كومبليكاسيون كارديوفاسكولار او ديبي لا ريانيماسيون سيتي 100% كما تنقول يعني التقدم مقرب وي تقدم تري رابيد وسمو اي لي جون كي بران ليدروكلوروكين اتاس ميم هلكن تتصور لنا اروينات لا ريانيماسيون ولا ريانيماسيون تورك تمرت الجزائر على حسب وين يزريغ كسوا باب الواد كسوا بارني كسوا بيني ميسوس وتشورنارا ديال الكوفيد لا ريانيماسيون دونك و لي فورم كومبليكي لي فورم غراف وقوانتها مليح اي سي سا كوميم لو ريبير لو بلوز امبورطون وإذا كينطرن وإذا كيموت هكا وداغن يعني خاص من فغ يعني يكس لو كونفينمون ياكي المستقبل لو ريسبي يعني الاحترام اللي جاست باريرا كيد يقيم على هذه يقيم باسكو هذا يقيم لي فوايي يعني باسكو دابور نكون على حسب وين دينا المينيستر وقيلا الموجه ستادير لا بروميير لا فاغ اي باسي لا فاموز فاغ التاليه ومن بعد تنقص اسكو لا الموجه السنات يدي تدون كتمورا من دنا كويس سقسيني ما نسن يونو دي ويس الخبير ما تساد الموجه السنات سنطر بالبزاف سي بور سا il faut que les gens ما رزفخن حاضرا تاكمامت وسلي بعد اللي بعد و السيزدك يفسد خاص ما الا بالك وخدمنا تاكمام نكوني نبغى ما خدمتكم مناكيا بصح لا وذاك بالك بالقليل هذه يحترم لا ديستونس دو سيكوريتي يعني متر النفس يعني جالس العبد النظام باش ان شاء الله نرز يعني لا ريبرودكسيون دو فيروس اولي كذا من القران جو كروا كليا ان بروجي دو ديكرينار دو لوا ان شاء الله وين نريد تسوينا الماسك وليسكرينا الماسك اون بوبليك هذه سواختين سو مليون ناقصين دونك لو بور دو ماسك لا ديستانسياسيون doit être obligatoire pendant très longtemps ان شاء الله على خاطرش مهما يعني بالك بنادم اللي داخل خاطر يصير الكونفينمون الى قنعلم باللي الكونفينمون يجي ذا العلاج سي ان تريتمون ذا العلاج راه غيصوضن شاطئ الامان راه غيصوضن ان شاء الله السلامه نحلو وان شاء الله حاجه حلو رايلين دغا بروفيسور حموش نبضر ثقيله تدويلت لنا بوطن بوساكير نهضر في لا ديبرسيون نهضر في لا دواء ولا في لانسوفيزونس رينال لا دواء ولا في لو ريجيم لانسوفيزون رينال واذا يسعى القصور الكلويه شو قلقتشن والسناده الكونفينمون يجي ثالثه رمضان وان شاء الله حاشا الخير رايلين بالك سعيد اول تقرا بروفيسور حموش تولت اول انقارو سيك الكوفيد نوغادي ثاطاس سيرتو بور ويدا كي قال لك انتي الزال ودي في غير كثر مدن مي الخوف مازاليت الخوف مازاليت الخوف بنادم ما يدم الاحتياطي نفس ما يدم لي جاست باريير ما يحترم لو كونفينمون ويحترم النصايح اللجنه العلميه تمثلنا يكون وزاره الصحه ان شاء الله حاشا الخير
أرايلين دواقير إيدي سوينا بروفيسور حموش هذيك الصحة يميت قبل العرضة يقينا في النصائح غد كثير اسم كثير باللي وزاد بروفيسور en نيفرولوجي بريزيدون de l'association algérienne de نيفرولوجي وزاد الاكس شيف سيرفيس السبيطار لامين دباغين من باب الواد يعطيك الصحة فيك النظام كل إذا كي غادي تسوالين أكا غادي نبض أرثقرا تلويل تبوسكي وقبل أن فرق من يتفكر ليميل تلويل تزوير تنون أغوباز ENTV.dz نغزب رم أغ ترسلم سوفريد الفيسبوك فوتر سونتي سور TV4 سيراسن أرتوفات